السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم فيديو جديد أكلات نانا. زي ما انتوا شايفين كده، معايا فلفل مغسول كويس وبتنجان. انا هعمل لكم ان شاء الله محشي فلفل وبتنجان، لاننا رايحين بكره باذن الله مصيف. والمصيف بيحب طبعا الاكل، رايحين البحر، فاحنا رايحين من الصبح، من قبل الظهر كده. لو احنا رايحين بعد العصر بنعمل سندوتشات بسيطه كده وخفيفه، لكن احنا علشان رايحين من قبل الظهر بنبقى عايزين ناكل اكل كويس يعني. فاحنا هنعمل اكلنا بيبقى في البحر، محشي والفراخ، ومكرونه، يعني حاجات زي كده يعني. فان شاء الله هعمل لكم البرنجان والبتنجان والفلافله بالخطوات، ويلا بينا هقول لكم نعمل ايه بالتفصيل. انا دلوقتي هعمل معاكم الفلافله، هقول لكم ازاي نحشيها وازاي نقطعها. ده تقطيعها، بنقورها كده من الجنب كده داير ما يدور، وبعدين نشيل اللي في النص، وننضفها كويس من اي بذر فيها. بس كده، دي الفلافله او الفلفل. ودي البتنجان هقطعه كده بس، علشان اعرف اقوره كويس، واجي من النص اقوره شويه داير ما يدور كده لحد ما اوصل للقاع شويه. انا بحب اقور البرنجان قوي، تقطيعه سهل. في ناس بتحب تدعك البتنجان، ما تدعكه بايديها كده يبقى لين في ايديها. عادي، انا عملته على طول، ما دعكتوش ولا حاجه، وكتير بنعمله كده. لو ناشف قوي ممكن احنا نعمله ندعكه شويه قبل ما ندعكه شويه قبل ما نقوره. طبعا ما تقوروش البتنجان لحد ما يوصل للقشره، لا احنا نسيب فيه حته لحمه كده من النص في الطروف كده. مش بنقوره قوي، احنا بس يا دوب بنشيل البذر اللي فيه، بنشيل بس اللي جواه، لكن مش بنقوره للاخر. اهو شايفين لسه تخين ازاي من جوه. انا مش مقوره كله، سايبه فيه حته علشان يدينا طعم البتنجان، لان احنا لو قورناه اكتر من كده مش هيبقى له طعم، هيبقى عامل زي ما يكون حشو خارجية بس، شايلة الرز بتاع الخلطة، لكن احنا عايزين طعم البتنجان فيه. الصراحة سهل جدا، وبيفتح النفس قوي على البحر، وتحبي تاكليه كده بالشوكة كده وانت قاعدة مع فراخ، مع اي حاجة جنبه، كفتة، اي حاجة، بجد بتبقى اكلة حلوة قوي. واحنا بنروح يوم واحد بس وبنيجي، احنا بنروح كتير يعني، بس هو يوم وبنرجع تاني في نفس اليوم بالليل. شايفين دي خلطة المحشي اللي انا كنت عاملاها معاكم قبل كده ومفرزاها في الفريزر. طلعت منها كيسين، حطيتهم على النار وفكتهم خالص، وهحط لكم ان شاء الله طريقة عاملاها في صندوق الوصف. انا حطيتها على النار لحد ما دابت خالص وغلت معايا، وبعدين جبت رز مغسول كويس هضيفه عليها. طبعا على حسب الكمية بالظبط، دولت بالظبط 6 كوبايات رز. هقلبها كويس قوي. بصوا بقى، شوفوا الفرق بين اللي تقلبوا بالمعلقة وتقلبوا بايديكوا الرز، هتلاقوا الرزاية رزاية كده بقت لونها احمر جامد. احنا الصراحة بنعملها كده من سنين السنين، نيجي نقلب بالرز بنقلبه بايدينا جامد، وندعكه كده بالايدين، بجد بيدي لون حلو قوي. جربوها بالمعلقة وجربوها بايديكوا، شوفوا الفرق من دي وشوفوا الفرق من دي.
انا دقت الرز حتة كده صغيرة، لقيت محتاج ملح وحطيت فيه ملح. عن امهات زمان والناس بتوع زمان هم اللي كانوا بيعملوا المحشي بالطريقة دي، وبيدعكوا المحشي بايديهم كده. بس كده خلاص. برضو هدوقه تاني، لقيته تمام. إيه، أو كله انا قورته ازاي. وبرضو الفلفل، احنا الصراحة بنقول عليها فلفلة، بس عموما بالناس بتقول عليه فلفل، احنا بنقول عليها فلفلة. أي ممكن تجيبي اللي طالع من البذر اللي طالع من البتنجان، تحطيه في قعر الحلة. بس الصراحة هو عقبال ما خلصت خالص كان اسود، فلونه ما عجبنيش، ما اعرفش، ما حبيتوش اللي انا احطه في القاع. فانا جبت بطاطايه، وممكن تجيبي بصله اللي موجوده عندك، وممكن تجيبي طماطمايه، اي حاجه عندك، يا بصله يا طماطمايه يا بطاطايه شرايح، وتحطيها في القعر. فبس انا فضلت بصله، وعلى فكره بتتاكل، بتبقى طعمها حلو قوي، مش بتترمى، وما رميناهاش، مش هنرميها. إيه، انا هحشي البتنجان بالخلطه بتاعتي. احنا بنحشي البتنجان قبلها بليله، يعني احنا رايحين المصيف بكره ان شاء الله الظهر، فالبتنجان ده هيتطبخ الساعه 8 الصبح. احنا هنحشيه، مش هنمليه للاخر طبعا علشان ما يتزكمش معانا، وعشان لما يستوي ما يطلعش منه الرز في الحله. شايفين سايبين حته قد ايه؟ سايبه بالظبط يجي سنتي كده، سايبه في الاخر سنتي. إيه، انا كنت، احنا برضو بنحشيه ساعات واقف، يعني بنوقفه كده في الحله، بس البتنجانه طويله عن الحله، فمش هنعرف نغطيها، ففضلت ان انا انيمها وخلاص البتنجانه في الحله. اخبطي جامد كده علشان الرز ينزل تحت. مفيش احسن ولا اسهل انك تكوني مجهزه الخلطه في الفريزر في اي لحظه وفي اي وقت، تطلعيها تعملي محشي على طول. إيه اللي مش هيكلفك غير انك تقوري وتحشي وبس، مفيش حاجه هتتعبك. ولو البرنجانية لقيتيها طويلة معاكي، قصيها من فوق، يعني قطعيها. الجزء اللي فوق بقى ممكن تسلقيه، تعمليه اي حاجة. برضو نفس النظام برضو للفلفل. هعمل برضو الحلة التانية، انا هعمل حلة برنجان وحلة فلفل. خلي بالكم انتوا بتستعملوا السكينة، انا متهورة كتير وكتير قوي بتعور، الحمد لله ربنا بيستر. هعمل طبقة تحت كده برضو علشان ما يتلدعش معانا الفلافلة. وبرضو زي ما حشيت البتنجان، برضو هسيب سنتي كده في كل فلفلاية، هسيب سنتي. طريقتها سهلة جدا ومفيش فيها أي تعب، بالعكس دي ممتعة جدا انك تعملي المحشي بإيديكي كده. أنا إن شاء الله هخلص الكمية اللي معايا دي كلها وأرجع لكم تاني. دول 5 طماطميات، عصرتهم وسبتهم يتسبكوا على النار لحد ما يتسبكوا خالص. هضيف عليها مية،
طبعا دي اللي هنطبخ بيها المحشي، وهسيبها على النار لحد ما تغلي، وهضيف عليها معلقة ملح، طبعا لان المحشي فيه ملح مش هنكتر الملح، ومعلقة مرقة دجاج صغيرة برضو، ونص معلقة فلفل اسود. طبعا ده بيدي طعم للمحشي زيادة. لو عندك شوربة مرقة ممكن تضيفيها على صلصة الطماطم بدل المية، لكن احنا ما عندناش شوربة فحطينا فيها مية وحطينا فيها مرقة دجاج. هنضيف بقى المية عليها لحد ايه ما نغطيهاش خالص، زي ما انتوا شايفين كده، بس كده كفاية. دي المية للفلفل. البتنجان برضو نفس النظام، هصب عليه المية او المرقة، وبرضو مش هنغطيه. شايفين البتنجان ظاهر لسه. انا هسيبه على نار عالية وهغطيه، ولما يغلي خالص ويقل المية بتاعته شوية هوطي عليه النار. كده خلاص خلاص خلي البتنجان معانا خلاص واستوى وما عادش فيه مية. ما شاء الله ريحته تجنن. ويلا بقى نروح على المصيف ونروح البحر. شايفين شكله؟ وما طلعش منه خالص الرز، لان انا سايبه مساحه للرز يستوي فيها. شايفين؟ ممكن تحمروا البرنجان ده البحر بتاعنا. دي راس البر في دمياط. البحر كان هادي قوي وكان حلو. في عندنا مناطق في راس البر مخصصة للعائلات، وشواطئ معينة مش بيدخل فيها أي باعة من اللي بيمشوا على البحر. بس الصراحة بيبقى ممل قوي. احنا بنحب كده الناس اللي ماشية على البحر دي بتبيع كل حاجة، كل حاجة تخطر على بالك يعني. أدوات مطبخ، هدوم، ملابس، زي انتوا شايفين كده شباشب، وحاجات للبيت. بنحب قوي الحاجات دي، وبيبيعوا أكل كتير وعوامات بقى، وزي ما انتوا شايفين، وبيبيعوا سمك وجمبري. ناس كتيرة قوي بتجيب معاها جمبري وسمك وبتقعد على البحر وبتاكل. بس الصراحة احنا يعني بنكتفي قوي بالمحشي، بس عشان برضو انا قلت لكم احنا بنروح بالنهار ومن الصبح، فبناخد معانا طبيخ طبعا. شايفين الجمبري؟ يا رجال. كل ما يخطر على بالكم بيتباع على البحر. طبعا انا نزلت المية، طبعا ما اقدرش اروح البحر مش انزل. دي انا ماما كانت بتصورني. دي هدوم البحر بتاعتي. واشترينا شوية حاجات من الباعة اللي بيعدوا. بجد حاجات حلوة قوي واسعارها حلوة. اهو ده اللي انا اشتريت 2 من ده. شيك قوي في اللبس، شكله حلو وكانوا حلوين. اشتريتهم ب110 يعني الواحد ب55 جنيه. وشربنا الشاي طبعا بعد الغدا. انا ما عرفتش اصور الغدا لان كان في دوشه كتيره وكان في زحمه، وولاد اختي واخواتي وكده. شايفين كل حاجه بتتباع على البحر، بسكوت وشيبس كل حاجه.
بجد يوم جميل قوي قوي قوي، وبالذات مع العيلة، ربنا يخليهم ليا يا رب. شايفين الشمس وقت الغروب شكلها حلو ازاي؟ شكرا قوي على اللي بيدعموني، وشكرا على اللي بيشوفني، وشكرا على اللي بيشاهد فيديوهاتي. انا بيكم بكبر وبيكم موجودة. ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.